السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعات ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم كاع داكشي اللي درته من الصباح حتى العشيه. فقط الاشاره، هذا الفيديو البنات صورته البارح ديال نهار الجمعة وعاد كنحطو لكم اليوم. المهم سمحوا لي على ال retard. واول حاجة شفتوني كنفرش الصالون كيف قلت لكم في الفيديو اللي فات اللي قبل من هذا، قلت لكم راه كان عندي الصالون مجموع ويلا غادي نفرشو. واليوم اختاريت نفرشو، ماشي اختاريت، قررت نفرشو باش هكا نرتاح. راكم عارفين هكا فاش كتدخل الشتيوه، فاش كتدخل هكا الشتيوه كتكون الدار باردة، وفاش كتكون الدار مفرشه الحمد لله كترد شوية ديك السخونيه، ماشي بحال في الصيف كنقلبوا على البرد وكنجمعوا، كنقلبوا على البرودة وكنجمعوا كلشي، يعني كنجمعوا الفراش كنبقاو كنفرشوا غير شي حاجة خفيفة ولا كنمشيو حفيانين ولا. ولكن الحمد لله بعدا، الحمد لله على هاد الشتي اللي طاحت هاد اليومين هادي. الله يرحمنا من عنده والله يجعلها من المنفعة يا ربي، والله يرزقها الصحة والسلامة. عرفتي راه كل حاجة بالاجل ديالها وكل حاجة عند الله راه قريبه. فقط كنتمناو ان شاء الله الصحيحة، والصحيحه كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي، الصحيحة هي راس مال ديال الانسان. فالهلا يحوش شي واحد والهلا يضيع شي واحد في صحته يا ربي امين. وهنا البنات اختاريت ندير غير هاد الزربيه الخفيفة هنا، ما بغيتش ندير الاخرى ثقيلة، درت غير هاد الخفيفة هادي. كانت جابتها لي واحد السيدة ساكنة في السفلي ديال دار والديه، كان جابتها لي في السبوع ديال ولدي، كنقول لها شكرا بزاف. ان شاء الله ردوا لك في ساعة الخير يا ربي. وانا دزت البيت الكلاس حتى هو باش نجمعو شوية، واخا كيتجمع كل نهار، ولكن هاد الكاش البنات ما كنتش كنحيدها بزاف، كنت كندوز ليها غير داك باي باي من الفوق. صافي اليوم قررت نحيدها وباش ندير الزريبيه ديالها نيشان. دابا البرد ما كنخملوش كل نهار، يعني غنفرش الزربيه حتى شي نهار ان شاء الله تخرج الشميشه، وديك الساعة نخملو عاوتاني ونشمشو شوية هكا الدنيا. وكتشوفوني هنا كنرد هاد الخضرة هادي في البلاصة. هنا البنات حتى تغدينا وارتاحينا، المهم درنا شوية la pause عاد نت باش نكمل هكا الفيديو. هنا الخضرة جبت غير شي حاجة اللي ما عنديش وندوز بها هاد 10 ايام اللي بقات، يعني هاد السيمانة اللي بقات في هاد الشهر. على ود راكم عارفين انا التقضيه ديال الشهر، يعني الخضرة كنقسمها على 2 مرات في الشهر، 15 يوم 15 يوم، من غير ال dessert ما كنتقضاش على 15 يوم. كنتقضاو على سيمانه اولا كل مرة خصتنا شي حاجة ديال ال dessert كنجيبوها. المهم هذا هو ال système باش كنمشي انا التقضيه ديال الشهر ديالي ديال الخضر والفواكه وتا ديال اللحم وديال الدجاج وداكشي. المهم كتجيب في الاول داكشي اللي غتستعمل 15 يوم، وفاش غيسالي عاوتاني كتجيب داكشي ديال 15 يوم الثانية، هكذا باش الخضرة ما كتضيعش وما كتبقاش تفسد هكا في الثلاجة ونلوحوها في الاخر. ها انتي يا اختي وعند الحداكه حتى من المسمن درتو اليوم. ما عرفتش واش المسمن ولا الملوي. المهم انا كنقول ليه المسمن وكاين اللي كيقول ليه الملوي، ولكن انا الملوي كنقولوا لهذاك اللي كيجي مدور، والله اعلم، يعني كل واحد وشنو كيقول ليه. ايوا صافي هذا ما كان. المهم درتو حتى هو اليوم هاد الجمعة باش يبقى لي ال week-end نرتاح فيه ونتصنت فيه لعظامي. كما شفتوا راه السيمانة كاملة من الاثنين بديت التخمال، بديت بالكوزينه، مشيت لبيت النعاس كاملة حتى هي، هبطت داك الماريو كامل، حيدت الحوايج ديال الصيف، رديت ديال البرد. المهم من ساسها حتى لراسها. فرشت دوك الطابيات ديال الارض كانوا مجموعين، فرشتهم. صافي دابا الصالون عاوتاني نوبتو، بيت الكلاس هذيك راه كنجمعها كل نهار. البيت الاخرى ما كنعمروش فيها، هذيك فيها غير ناموسيه ديال واحد، ما كنعمروش فيها بزاف، donc هذيك ما احتاجيتش انني نخملها. صافي دابا كنحس بواحد الراحة نفسيه، يعني فاش كتشد كل حاجة بلاصتها وكتشوف الدار نقية وعلى ومتوله وكل حاجة كما قلت لكم شاده بلاصتها، الحمد لله كترتاح نفسيا، حيت الروينه ك déranger البنات العقل والله. ايوا صافي بقى هاد المسمن هذا حتى هو كان خاصني نديرو باش هكا كنبغيوه لل goûter، كنبغيوه للفطور. صافي حتى هو قلت غنديرو اليوم ونديرو في الثلاجة وقت ما خصتنا شي حاجة ونجبدوها. صافي البنات، هنا الفيديو ديالي وصل للنهاية ديالو. كنتمنى تكونوا دوزتوا وقيته زوينة معايا في هذا الفيديو في هذا النهار هذا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. فقط ما تنساوليش les likes عافاكم، ما تنساوليش التعليقات زوينة بحالكم، فضلا وليس امرا، فقط تشجيعا منكم ليا. مع السلامه.